هاي اليوم عم نصور حلقة أحلى جلسة مع توني بارود، حلقة حتكون كتير حلوة، ضيوف كتير مهضومين. بتمنى تشوفوها وتنطروها لأنه بوعدكم حتكون حلقة أكثر من حلوة. بدي أقول لل fans تبعولي، بقول لهم إنه أنا بحبكم كتير كتير، يمكن حاستغل هيدي الفرصة اليوم إنه ولا مرة ما بعثت لكم فيديو، اليوم حقول لكم إنه أنا بحبكم كتير كتير على تويتر، على الانستغرام، على الفيسبوك، على كل ال website ات، بحبكم كتير. ان شاء الله يا رب ضل عند حسن ظنكم، وفي شيء مفاجأة كتير حلوة قريبا جدا حتحبوها، ويمكن ناطرينها صار لكم زمان.